بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا تمرين جديد في مقياس بنية الآلة. والتمرين هذا هو كالتالي. عندنا عندنا ان سيركوي لوجيك. لي سيركوي لوجيك هذا يتحكم في 3 لامب. لي لامب هما الفير الاورانج والروج. عندي 3 لامب وعندي 4 انتريبتور، يعني عندي 4 بوطون. لي 4 بوطون هذا هما الA B C D. دونك حسب لي بوطون راح يشغل، او الدارة هذه ولا السيركوي راح يشغل واحد من لي لامب. اذا انا عطاني بعض القواعد. قالك لا لامب فير هذه هي لا لامب فير، قالك باش تشعل او باش تشتغل لازمك او موان 3 انتريبتور. واش معناها لازم 3 من هذولي 4 انتريبتور يكونوا مشغلين، يعني اما هذا مع هذا مع هذا، او هذا مع هذا مع هذا، او هذا مع هذا مع هذا. المهم 3 مع بعض، على الاقل يكونوا 3 مع بعض باش يشتغل لا لامب فيرت. بالنسبه للامب اورانج قال لك هذه باش تشتغل لازم يكون عندك البي والسي، يعني عندك هذولي 2 انتريبتور مغلوقين، معناها البي و سي يكونوا مغلوقين، او لي 2 انتريبتور بي سي مغلوقين. بالنسبه للامب روج قالك او موان 2 انتريبتور مشتغلين، معناها على الاقل زوج، يا اما هذا مع هذا، او هذا مع هذا، او هذا مع هذا، او هذا مع هذا. اذا وين يكونوا كاين زوج 2 انتريبتور مع بعض مشغلين، لا لامب اورانج elle va s'allumer. اذا هذا هو النص تاع التمرين او الفكره تاع التمرين. المطلوب الان هو انه نخرجوا لا تابل دو فيريتي. دونك باستخدام هذو لي راجل نخرجوا لا تابل دو فيريتي. واش معناها نخرجوا لا تابل دو فيريتي؟ معناتها نكتبوا لي كا تاع لي فونكسيون. اذا عندي لي 4 فاريابل اللي هما ا بي سي دي، دونك راح نحط هذول على شكل لي فاريابل. وعندي 3 لامب، شاك لامب تتحكم فيها ان سيركوي وحدوني. لي لامب ماشي كامل يتحكموا فيهم سيركوي واحد. دونك عندي 3 سيركوي، كل واحد عنده ليكسبرسيون ولا لا فونكسيون لوجيك نتاعو. اذا نبداو بلا لامب فيرت. اذا لا لامب فيرت قال لك باللي باش تشتغل يلزمك 3 انتريبتور مع بعض. اذا واش معناها 3 انتريبتور مع بعض؟ معناها لي كومبينيزون هادو يكونوا فيهم على الاقل 3 ان مع بعض. يعني ما كيكون 0 0 0 0 معناتها في 4 مفتوحين. 0 0 0 1 معناتها لا كان دي برك اللي مغلوق. لكن انا نحوس على لي كا وين لي 4 انتريبتور سون تو فير. اذا نبدا هنا عندي ان سول ان، هنا عندي ان سول ان، هنا عندي 2 ان، هنا عندي 2 ان سول ان، هنا عندي 2 ان، هنا عندي 2 ان، هنا عندي 3 ان. اذا هنا نحط ان. اذا هذه الحاله اللي هي اول كا وين يكون عندي لا لامب فيرت تشتغل. اذا لا لامب فيرت تشتغل في الحاله هذه لانه عندك 3 انتريبتور مفتوحين، نروح او مغلوقين. نروح للكاتريام او الكا هذه اللي بعدها. عندك ان سول ان، هنا عندك 2 ان، هنا عندك 2 ان، هنايا هنا عندك 3 ان. هنا لا لامب تشتغل. عندك هنا 2 ان، عندك 3 ان، هنايا لا لامب تشتغل. هنا عندك 3 ان لا لامب تشتغل. وهنا عندك لا 4 ان، معناها ثاني عندك 3 ان لا لامب تشتغل. الباقي الحالات اللي تبقات هي اكيد دي زيرو. دونك الباقي سي دي زيرو. فوالا 0 0 0 0 0. من الحالات الاخرى لا فونكسيون تكون قيمتها اكيد صفر. اذا الحالات الاخرى لا فونكسيون تكون قيمتها زيرو. هذه بالنسبه لا لامب فيرت. بالنسبه لا لامب اورانج، بالنسبه لا لامب اورانج قال لي تشتغل لما يكون البي والسي مفتوحين. اذا لا لامب اورانج تكون لما يكون البي والسي في زوج فيهم ان، لا لامب اورانج تكون فيها ان او تشتغل. اذا وراهي الحاله وين يكون. اذا هنا نركز على البي والسي. البي والسي هنا 0 0 0 0 0 0 0 ان ما تشتغلش، 0 ان ما تشتغلش، ان 0 ما تشتغلش، ان 0 ما تشتغلش، ان ان هنا تشتغل لانه عندك البي والسي في زوج فيهم ان. اذا هذه الكا واحد. هنا ثاني كيف عندك ان ان هنا راح تشتغل لانه هو قال لي بي سي، يعني ما عندهاش علاقه بلي جوتر. كيف هنا نمشي هنا 0 0 ما تشتغلش، 0 0 0 0 1 0 1 1 0 1 0 1 1. اذا هنا ثاني تشتغل في الكا هذه وفي الكا هذه. الحالات الاخرى او الباقيه اكيد راح تكون لا فونكسيون صفر. اذا لا فونكسيون راح تكون 0 هنايا 0 هنايا 0 هنايا 0 هنا 0 هنا 0 0 0 0 0 اي 0. اذا هذا بالنسبه لا فونكسيون او لا لامب اللي هي اورانج. نرجعوا لا لامب روج. لا لامب روج قال لك او موان 2 انتريبتور يكونوا مشتغلين. معناها هنا وين نلقى 2 ان في لا كومبينيزون لا لامب تكون قيمتها واحد. اذا هنا عندي
ما عندي حتى ان، هنا عندي ان واحد، هنا عندي ان واحد، هنا عندي 2 ان. اذا هنا راح نحط واحد. هنا عندي واحد ان سول ان، هنا عندي 2 ان نحط واحد هنايا، هنا عندي 2 ان نحط واحد هنايا، هنا عندي اكيد 2 ان نحط واحد هنايا، هنا عندي ان سول ان، هنا عندي 2 ان نحط واحد، هنا عندي كيف 2 ان راح نحط واحد، هنا عندي 2 ان راح نحط واحد، هنا عندي 2 ان كيف نحط واحد، هنا عندي 3 ان اذا عندي واحد، هنا عندي 3 ان ثاني نحط واحد هنايا، واحد هنا. اذا اللي كاوين لا فونكسيون تكون فيهم زيرو هو اللي كان يكون عندك عدد لي ان اقل من 2. اذا هنايا عندك صفر، هنايا عندك صفر، هنايا عندك صفر، هنايا عندك صفر، وهنايا عندك صفر. فوالا. اذا هذا هو بالنسبه لطابل دو فيريتي. دونك بعقلكم تخدموه دوسمون، تركزوا على القواعد اللي راجل يعطيهم لكم، تحطوا لا طابل دو فيريتي عادي بدون اي اشكال. اذا هذا كونسيرنون لا طابل دو فيريتي. دونك جاوبنا على هذا السؤال الاول اللي هو خاص بلا طابل دو فيريتي. نمروا لا طابل ولا دوزيام كيستيون. دوني او اي في سو فورم دو somme de produits. Donc ce forme de somme de produits معناها نستخدموا لا فورم كانونيك او لي فورم كانونيك. اذا لما يقولنا somme de produits معناها رانا نحتاجو سكون ابل لي مين تيرم تاع لا فونكسيون. دونك لي مين تيرم تاع لا فونكسيون اللي هما لي فالور وين تكون لا فونكسيون ايكال 1. بالنسبه لا فونكسيون او راح نبداو بلا فونكسيون ونبداو بلا فونكسيون في. دونك لا فونكسيون في لي مين تيرم هما عباره على اذا في ايتيغال. دونك لو نكتبوها على لا سوم دو مين تيرم ايتيغال دونك عندك لونطري هذه اللي هي 7 لا سوم تاع 7. دونك عندك 7، عندك 11 11، عندك 13، عندك 14، وعندك 15. اذا هذه هي لا فونكسيون في. لا فونكسيون في هي عباره على 7 11 13 et 14. اذا هذه سي لا فورم نيميريك، لكن حنا نحتاجو لا فورم بوكو بلوس لا فورم الجبريك. نحتاجو لا فورم الجبريك تاع لا فونكسيون. اذا راح نكتبو لا فونكسيون في على شكل على شكل ان سوم دو برودوي، على شكل ان سوم دو برودوي. دونك نبداو بالان الاول هذا. دونك هنايا عندك زيرو، دونك معناها هنايا عندك ا بار بي سي دي. دونك هذه تعطيك ا بار بي سي دي بلس نبداو بالان هذا اللي هو في الأونز، عندك ا بي بار سي دي. دونك ا بي بار سي و دي بلس نبداو او نروحوا لهذا لو تيرم اللي هو عباره على ا بي. دونك هذا واش قلنا بلي هو عباره على ا بي بار. فوالا. هذا لو تيرم هو عباره على ا بي سي بار دي. دونك هو عباره على ا بي سي بار دي بلس لو تيرم هذا هو عباره على ا بي سي دي بار ا بي سي و دي بار بلس اخر تيرم هو عباره على ا بي سي و دي، لانه كامل ان. اذا عندك ان بي سي. اذا هذه هي لا فونكسيون في. لا فونكسيون في هي هذه. اذا هذه سي لا فونكسيون في. دونك هذه سي اكزاكتومون نوتر فونكسيون اللي هي لا فونكسيون في. فوالا. هذه بالنسبه لا فونكسيون في. الان نرجعوا لا دوزيام فونكسيون اللي هي لا فونكسيون اورانج. لا فونكسيون اورانج هذه هي عباره على ماذا؟ اذا لا فونكسيون اورانج اللي هي الاو، الان راح نروح للاو. الاو ايتيغال la fonction orange est égale à 6. Donc c'est la somme de 6. Donc 6 7 14 et 15. Donc 14 et 15. Donc c'est la fonction orange.
اذا نبداو مع لا فونكسيون او نحاولوا نجيبوا لا فورم الجبريك تاع لا فونكسيون ار. دونك لا فونكسيون ار هي عباره على 0 1 2 4 et 8. اذا في ماكس تيرم او احنا راح نخرجوا لا فونكسيون على شكل دي ماكس تيرم. لا فونكسيون ار في ماكس تيرم، اول ماكس تيرم هو عباره على 0. 0 في البينير هو عباره على 0 0 0 0 اللي هو باش يكون عندك لا سوم تاع لي 4 فاريابل 0 وهما كامل 0 راح تستخدم لا فورم اللي هي عباره على ا. اذا ماكس تيرم راح يكون عباره على ا بلس بي بلس سي بلس دي. دونك لو تعوض هنا 0 0 0 0 راح تعطيك 0. اذا هذا الماكس تيرم الاول. بالنسبه للماكس تيرم الثاني هو هو عباره على ا زائد بي زائد سي زائد دي بار، لانه الفرق بين هذا وهذا هو فقط في البيت الاخر او في الدي هذا. اذا هنا الدي يكون صفر، هنا الدي يكون واحد. دونك باش نرجعوا صفر باش يكون المجموع هذا كامل صفر راح نديروا دي بار. اذا هنا اذا عوضت صفر زائد صفر زائد صفر زائد واحد البار اللي هو صفر تعطيك صفر. اذا هذا بالنسبه للدوزيام تيرم. بالنسبه للتروازيام تيرم اللي هو 2 هو عباره على 0 0 1 0 اللي هو عباره على ا زائد بي زائد سي بار زائد دي. اذا هذا صفر صفر، واحد معكوس صفر وصفر تعطيك صفر. اذا بالنسبة للترم الآخر اللي هو عبارة على كات هو عبارة على أو نكتبه هنايا باش تكون واضحة العملية. دونك زائد أو في، إذا هذه راهي تابع الإكسبريسيون، زائد أ بي بار أ زائد بي بار زائد سي زائد دي. وآخر ترم اللي هو عبارة على، لأنه هذه كات هي عبارة على 0 1 0 0 دونك الان يتعكس يولي كامل 0. اذا الترم الاخير هو عباره على ا بار اللي هو الويت، دونك هنا 0 الان تقلبها واحد تولي 0 زائد بي زائد سي زائد دي. اذا هذا هو عباره، او هذه هي لا فورم الجبريك تاع لا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون ار. الان بعد ما درنا لا فورم الجبريك تاع لا فونكسيون ار نقدروا نروحوا للسؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده قال لي دوني لو بون هنا سي donner le logigramme de O avec uniquement des ports noirs. إذن هنا طلب مني اللوجيغرام تاع الأو. دونك الأو هي عبارة على هذه الإكسبريسيون. دونك هذه الإكسبريسيون هنا ما طلبش مني رغم أنه ما طلبش مني نسامبليفيها، لكن من الأحسن أنه احنا نعرفوا باللي هذه لا فونكسيون ماهيش دون لا فورم سامبليفي، دونك نقدروا نسامبليفيوها. إذن هذه لا فونكسيون أو لو كان نحبوا نسامبليفيوها، لو كان نحبوا نبسطوها هنايا هي عبارة على لا فونكسيون أو هنا لو كان نحبوا نسامبليفيوها هي عبارة على A بار B C في D بلس مثلا D بار، دونك زائد بالنسبة لي دو تيرم هادو هما عبارة على A B C A B C، دونك A B C في D بلس D بار. إذن هذيك أول خطوة. الخطوة الأخرى اللي هي عبارة على، دونك هذه راح تروح بواحد وهذه راح تروح بواحد أكيد، تبقى لك A B C بلس هذه أو A بار أكيد A بار B C زائد A B C، وهذه لما تبسطها راح تولي عندك اللي هي عبارة على A بلس أو A بار بلس A في B C، وهذه تعرفوا باللي هذه تيجي على A. إذا النتيجة النهائية هي عبارة على B C. وهذه تقدروا تلاحظوها بلا ما تبسطوا، يعني من الجدول تلاحظوا باللي من لا طابل دو فيريتي، وهو أصلا قال لك باللي لا فونكسيون أو الأو تتعلق بالبي والسي. لما يكون البي والسي واحد
لا فونكسيون او تكون ايكال ا معناتها بي فوا سي. وقتاش تكون بي سي واحد، ولا وقتاش يكونوا في جوج واحد؟ لما يكون الضرب تاعهم ايكال ا. دونك الحاله الوحيده وين يكونوا بي سي واحد لما يكون الضرب تاعهم او لي دو كومبينيزون ايكال ا. اذا هذه هي النهايه بصفه مختصره. هذه هي لا فونكسيون او اللي هي بي سي. اسمع، عوض اني نستخدم هذه الاكسبريسيون باش نرسم اللوجيغرام او المخطط تاع الداله، راح نستخدم بي سي. اذا المخطط تاع داله هو عباره على بي سي، فوالا بسيط جدا، بي سي، وهذه هي عباره على او. لكن هذا في محالة ما اذا ما عطانيش الشرط هذا. هو قال لي دوني لو لوجيغرام دو او افيك اونيكمون دي بور نور، وهذه مشكلة. هنا هذا البور اللي استخدمناه هنا، إذا هنا في الحالة هذه الدالة بسيطة مكونة فقط من لو بور هذا اللي هو عبارة على اند. إذا هذا البور هو عبارة على اند، هذه سي ا اند بي. لكن هو طلب مني نستخدم لو بور نور. وش هو لو بور نور؟ لو نور هو عبارة على نوت اور، أو هو عبارة على ا زائد بي بار. إذا هذا هو لو نور، هذا سي لو نور، هذا سي لو بور نور. كيفاش راح نحول هذا لو سيركوي بحيث انه نستخدم اونيكمون لو بور؟ معناتها لازم نحول لا فونكسيون تاعي هذه، لا فونكسيون اللي هي بي سي، نحولها الى الشكل هذا. احنا عندنا قاعده تقول باللي بي زائد سي بار هي عباره على بي بار في سي بار. دونك هي عبارة على بي بار في سي بار. إذا لو كان نحب نطبق القاعدة هذه، اسمها نطبق القاعدة، نقدر نفوت من لا فورم هذه إلى لا فورم هذه. إذا هذه تساوي تطبيق القاعدة لكن بشكل عكسي، تساوي إلى بار تاع بي بار زائد سي بار. إذا هذه هي لاستوس نيميرو 1 باش نحول لا فونكسيون تاعي. إذا هي عبارة على بي بار زائد سي بار زائد سي بار. اذا هنا هل جاوبت على السؤال؟ راح نشوف. اذا هنا عندك بي، وهنا عندك سي، هنا عندك هذه، هنا عندك هذه. باش تدير الدارة هذه يلزمك النوت تاع البي، ويلزمك النوت تاع السي. اذا هذه تعطيك بي بار، وهذه تعطيك سي بار، ومن بعد هذو في جوج راح تستخدمهم ك اونطري لا فونكسيون اللي هي عبارة على هذه سي لو نور. دونك هذه سي با لو نو اند، سي لو نو اور. انا بك رسمتها شوية تشبه النو اور، لكن هذا الجواب مازال خاطئ. الجواب مازال خاطئ لانه ما استخدمتش فقط لي بور نور. هنا راك تستخدم لي بور نور واستخدمت لو بور لوت. باش دير النيغاسيون، باش تخرج البي بار، راح تستخدم هذا لو بور اللي هو لو نيغاسيون، هذا لو بور اللي هو النوت باش تخرج لك البي بار. لكن هو طلب مني انه فقط نستخدم البور من النوع هذا. اذا الاشكال دركا يبقى هنا كيفاش نحول هذا البي بار بدون ما نستخدم لو نوت، يعني باستخدام لو بور ناند. هنايا كاينه قاعده بسيطه جدا. احنا نعرفوا انه بشكل عام لما يكون عندك بي بار، هذا هو نفسه بي بار في بي بار. اذا بي بار، اذا هذيك علاش هذه وش معناها؟ لانه بي في بي هو عباره على بي. اذا لما دير هكذا لا نيغاسيون، معناها هذو متكافئين. معناها في كل مره تحتاج مثلا انك تخرج البي بار، اذا هذه وش معناها؟ معناها لما يكون عندك بي وتحب تجيب لا نيغاسيون تاعو، يكفي انه تدخل البي هذا كدو زونطري البور هذا اللي هو لو ناند. هذا لو ناند، هذا لو بور اللي هو لو ناند. اذا هذه اولا، هذه فيما يخص البور ناند. بالنسبه للبي بار، بي بار تقدر نفس الفكره. بي بار هي عباره على بي زائد بي بار.
يعني بي بار هي عبارة على بي زائد بي بار، وهذه هي عبارة على ماذا؟ هي عبارة على بي بي إذن هذه الطريقة كيفاش نستخرجوا لانفيرس أو لا نيغاسيون من باستخدام لي بور نور. لاحظوا أنا ما استخدمتش لو نيغاسيون، استخدمت البور ناند واستخدمت البور نور باش نخرج البار. إذن هذه هي الفكرة الأساسية اللي راح نستعملها هنا. إذن لو كان نحبوا نستخدموا الفكرة هذه هنايا، لو كان نحبوا نستخدموا الفكرة هذه في المكان هذا، إذن السيركوي فينال نتاعنا راح يكون على عبارة على الشكل التالي. راح يكون عبارة على بي، البي هذا راح يدخل إلى هذا البور اللي هو عبارة على ناند أو نور، وراح يخرج لي بي بار. نفس الشيء سي راح يدخل البور الثاني اللي هو ناند نور ثاني بنفس الطريقة، راح يعطيني سي بار. والنتيجة تاع هادو في زوج راح تدخل ثاني بور آخر من نوع ناند وتعطيك هذه سي باغ زائد بي باغ كامل باغ اللي هي عبارة على سي بي اللي هي نفسها. إذن كقاعدة عامة أو كنتيجة نهائية، هذا هو لو سيركوي تاع الأو، لا فونكسيون أو باستخدام إذن هذه سي أو وهذه سي أو باستخدام فقط لي بور من نوع نور. إذا تذكروا جيدا القاعدة هذه أو هذا الاستيوس لأنه تهمكم في حالة مثل هذه، لما يقول لك أخدم هذا السيركوي باستخدام فقط لي بور من هذا النوع، من نوع النور أو من نوع الناند أو من نوع الآند اكسيتيرا. نستخدموا هذه الحيلة الالجبريك باش نحولوا لي زونطري. لما يكون عندنا بي بار دونك لاحظوا لما يكون عندي بي بار نقدر نستخرجها من بي مثلا. لما يكون عندي مثلا كيما هذه كان عندي بي في السي رجعتها من شكل بي زائد سي إلى آخره. إذن هذه كمختصر لحل هذا التمرين. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا منه، وإلى اللقاء إن شاء الله في تمرين آخر.